مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا يا تواب تب علينا محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا وارحمنا وانظر إلينا محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا وارحمنا وانظر إلينا محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ربي فارحمنا جميعا محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا وامحو عنا سيئات محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا وامحو عنا سيئات محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ربي فارحمنا جميعا محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا بجميع صالحات محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا إلهي أنت المعبود محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا عرفنا أنت المقصود محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا وإلى الله المحمود محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا وإلى الله المحمود محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا إلهي أنت الرحمن محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا إلهي أنت رؤوف محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا إلهي أنت سميع محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا يا مجيب
رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا يا مجيب السائلين محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا إلهي أنت رحيم محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ارحمنا والمؤمنين محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ارحمنا والمؤمنات محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ارحمنا والصالحين محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ارحمنا والصالحات محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ارحمنا والعاشقين محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ارحمنا والعاشقات محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ارحمنا والعابدين محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ارحمنا والعابدات محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ارحمنا والسائمين محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا ارحمنا والسائمات محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا لا إله إلا الله محمد رسول الله مولانا